سي سفيان، ربح حلو برشا اليوم للبنات. خليني نقول لك حويجه حلوة اللي البنات عملوا كان parrain نتاعهم. Bon، الحق حبوني نبدا نكمل معاهم العام، donc بناتي وقفنا مع بعضنا pendant ça fait 3 ans نخدموا مع بعضنا. C'est vrai، اليوم عملنا قداش؟ يظهر لي 16 points d'écart ولا 15 points d'écart. خطوة باهيه، خطوة كبيرة نجم نقول لك لل championnat، elle le mérite. ان شاء الله مبروك للنادي الافريقي، ان شاء الله يستحفظوا على ال groupe هذايا خاطر on peut dominer la scène handballistique féminine durant des années القادمين. Staff كل، médical، administratif، سي قدور، سي خميس، معناها البنات كل bien sûr يعطيهم الصحة و elles méritent leur deuxième. ما نحبش نتكلم على ال championnat توا خاطر مازال عندنا retour، mais elles méritent leur victoire aujourd'hui اللي هي باش ان شاء الله خطوة كبيرة لل championnat السبت الجاي، voilà. سي سفيان، un dirigeant يشد مع ال hand لمدة كبيره، نحسوا فما feeling قوي ياسر. هذا ايش حاجتنا franchement؟ شوف، انا راني c'est vrai لي مده في ال club ودخلت en 2000، mais انا الحاجة اللي نفتخر بها اللي علموني ناس صحاح الخدمة وعلمتني ناس clubiste بالحق، خاطر انا كنت في ال foot، سي توفيق بالغيث وراني الخدمه، مشيت لل hand، الله يرحمه سي شريف وراني الخدمه. و pour moi c'est un honneur كي نلقى زوز كيما هكا علموني الخدمه. سي سفيان مش يعلم الجيل اللي جاي ولا؟ ان شاء الله، علاش لا، من برا ولا من الداخل، علاش لا. هي راهي اقوى تبدا من برا خير من داخل. نعم. اقوى كي تجي من برا. من برا ولا من الداخل بالنسبة لي انا كيف كيف، خاطر les titres m'importent peu، كيما يقولوا الحبر على الورق m'importe. نعرف شنو نعمل، العباد قاعدة تعرف انا شنو نعمل. الحمد لله يا ربي كي نفرح في اخر العام، الحمد لله يا ربي، هذاك كيفاش نلوج. وانا فرحانين معك. عايش، merci merci، مبروك علينا. عايش عايش.